ها؟ فالسؤال إيه. يعني انت اذا هسه بنيه وجانا خطبك على هاي الوجه، تقبل بيه ولا ما تقبل لا بيه؟ والله ما اقبل. ليش؟ شنو والله لو ناقصني؟ تعطيني هسه مليون دولار والله اخذ لي كلب وما اقبل. صدق عودك. والله العظيم. ليش مستهين بيه انت كلش؟ شو ما مستهين بك، هاي الواقع. والله ما ادري شرد عليك. شو اقول لك؟ شرد عليك. كل مر واشرب مر ولا تعاشر مر. صدق؟ شو هسه انا اصبح بوجهك شنو ما تقول لي يوميا؟ لا باع شلون اخبط باع، مو وجهه احمر صاير. لا انت ترى وجهك. يا هسه ما ينطلع بيه من الباب شارع. هسه وجهك ما تفهم انت استغفر الله، الله سبحانه وتعالى غلطان بي. مو يا حلو اخي شنو؟ لا لا لا. معاني وجهي شبيه والله يعني. الله سبحانه وتعالى شوية قابك قلب. والله. هاي انت وين الناس كلها بس وياي هيك. احكي لك عشان احكي الحقيقة والواقع. الحقيقة والواقع.